عندما كانت أوروبا تتخبط في ظلام العصور الوسطى، وكان قادتها يتناحرون على النفوذ والسلطة، كان في الجانب الآخر من الأرض قادة عظماء يهابهم طغاة العالم، حكموا فعدلوا وأحبوا العلم، فسطع نجم العلماء الذين كانوا أساساً راسخاً لما نحن عليه اليوم من علم وحضارة. نعم، هكذا كنا، وهكذا كان الإسلام في العصر الذهبي. كان لا يزال يافعا حين سمع بكاء صديقه الذي مات والده للتو نتيجة النزيف الحاد، وهو يخضع لعملية بسيطة على يد أحد حلاقي المدينة. متأثرا بما سمع قال: لابد وأن هناك حلا لإيقاف نزيف الشريان، إما بالكي أو بإغلاق مجرى الدم بطريقة ما، وهذا الحل يجب أن يقوم به الطبيب لا الحلاق. ومن هنا بدأ بحثه عن طريقة لعمل الجراحة بأدوات خاصة، فجاء اختراع المشرط والمقص الجراحي، ومن أحشاء القطط صنع الخيوط الجراحية. مارس الجراحة وأسس فيها مدرسة في زمن كان هذا العلم محرما في أوروبا، ولم يكن الأطباء يمارسونه، بل كان حكرا على الحلاقين، ويسمى الواحد منهم حلاق جراح. وصف بأنه حبر الجراحين وأعظم طبيب عرفته البشرية. إنه أبو القاسم الزهراوي، الذي أقدم على أكثر العمليات الجراحية تعقيدا قبل 600 سنة من الجراح الفرنسي باري. له تأثير عميق في أوروبا، فقد ترجمت كتبه ودرست في جامعاتها الطبية، وهو أول من وصف عملية القسطرة وابتكر أدواتها، وكذلك عمليات شق القصبة الهوائية، كما أن اختراعه للحقنة يعد إنجازا طبيا عظيما لا غنى عنه اليوم في مجال الطب. وللزهراوي إضافات مهمة جدا في علم طب الأسنان وجراحة الفكين والأورام وطب النساء والتوليد. ومن أشهر مؤلفاته كتاب التصريف لمن عجز عن التأليف، والذي احتوى على وصف تشريحي وتصنيف لأعراض وعلاجات 325 مرضا. توفي سنة 400 للهجرة، ولا زالت اختراعاته حية إلى يومنا هذا.